من أهم المطربين اللي اتعامل معاهم محمد علي أحمد كان عبد الحليم حافظ. ومن الواضح إن عبد الحليم كان بيحبه بشكل خاص. هتقول لي ليه؟ هقول لك لأنه أولاً غنى له مجموعة أغاني مهمة زي على قد الشوق اللي أعلنت عن النجومية الكاسحة لعبد الحليم حافظ، واللي خلت السينما تتجه إليه عشان تنتج له فيلمه الأول لحن الوفاء، واللي بسبب نجاح هذه الأغنية حطوها وصوروها وحطوها داخل أحداث الفيلم. كمان عمل له أغنية لا تلومني وأحن إليك، لكن فوق كل ده غنى له كمان أغنية تانية غناها محمد قنديل اللي هي يا رايحين الغورية هاتوا الحبيبي هدية. ولما اتسأل عبد الحليم عن أغنية لمطرب آخر كان يتمنى يغنيها، اتكلم عن أغنية قريبة منسية اللي غنتها النجاة، وبرضه من ألحان كمال الطويل، وهي أيضا من كلمات محمد علي أحمد. تعالوا نسمع عبد الحليم وهو بيعلن حبه لهذه الأغنية.